سلام كما يتتصانحو كبرات تخطاتلتنا زبايتنا ميديا ايون از ساعة زحرنا يوم حدش زيناتات حيزنا مصينا لنا وانا وزخون زيناتاتنا بقوانا نخبصحكم حدش تزخونكم سابسكرايب مقبارا يترسعو شير لايك بمقبارا ون كتتبابعنا بخبرا عدم معراب تقراي زتجمرا مبرقاو سرحيت ناي اسر دبدابا نود وردم سقمت زتجمرا اللهم جنبارات هدمات الآختن دحننتن بلصقنا كاب مقالم تأزاز أسورن تولد عنببا بأبرقل زتخافتا كبيد وقع عمار رحات دي اف حدش تأزاز محابم كبراتنا نايزي من نايكالوتن بركت زبال معبالتاتن كنا كافلوكمينا كتكاتاتلنا بخبران عدمكم كاف فلفلاتنا استرخب حبريتا كم زحبرا على سلسة جنبارات وقع كم استجمرات حبيرم كاف فلفلاتنا استرخب سبر زينا كم زقلصات بأنفتا برقل استجمرا وقع كبيدن بدرون كبيد براتن زت حجزا كم زخنا انتا قليص أبت جنبار جزيف سراويت بالسجنا كم زلا زقلص فلفلاتنا متقعتن حيلة ممسوسي عيبو بالسجنا توسخت كوماندن تلاخوكا عاوت جن كم زقب كم زي كألهن كبيد قدات كم زبصحون تفليت بتجنبار سراويت تجراي فانان أقونت أنا تجنبارن بتأمرات شرحة كم زلوا زجلس في الفلاتنا ناب تجراي كأتو تقاريبو زنبرة سراويت بالسجنا توج أسلا زحيلم قرص بلا زبل نايتي دي اف دمس اطرح يسمع كم زلا تفليت اتوج اكساب سقوط از شفنا تخون فان وانا عبيه قدا يتصوت كم زلوا ندا تصبصب يركب أبت جنبار قدمي لو انت دقاقام وقع كام زتخايدا زفلت انتخون حجقن أبت خباب زلو سراويت بالسقنان مصراك زعلما كم زخانتها قليس زاقيد بزلو حبريتا مسارات حادش سراويت بالسقنا ايدون تهو لعل 400 زخانة دما موتن قصلن كم زخانة ايا زقلق زلم بالسقنا بزقبرا زلونا يدرون متقعتي ابلع الحيلتات صمداون قدقات كم زبصحا زقلو صفل فلاتنا بزعباتو قدقات جن زاقيد زرزر حبريتا كم زي ترخبت حبيرم يخون امبار أبلع الحيلتات صمدا زبصح زلو قدقات أبلع قراب مقب زملالسات اشكاركر تنبار أبلع الأقرنيان سراويت زبصح زلو قدقات نئشتاي كم زخانتا قليص عالم بتماساسال زينا بمسمر تموقع قباون وقعنا تخايدا كم زركب تفليت أبت جنبار بعلم حيل سلامنا بلز صوع عمات حيلة تقراي ساتف كم زلون زاقيدوان بفانا كم زتمارخو أبالات تحيلة كم زلون زواز حبريتا يردم فانو تدقاقام جزيه كتما قبان مقصصار انتفتنا كواك ساب حجقنتا كتما بتحت قصصارو كأتوا كم زي كآلان داتا قلس ايركب أبتي أب مسمار تموقع قبوز قبر زالا وقع وان سراويت تقراي ساتف كم زالا إتهنيوس حيزات زوزات حبريتا يرد أزا كم زيلن هالو سراويت بالسقنا بتقراي زالا محاورنا مرحانين مرحت حوحاتها بتحت قصصارو معالن أبزي سومن أوبراشن كقبر كم زخال داتا قلس ازركب انتخون جنرال ود وردجن حجز كاف فيدرال أي حتى تكون قبل مليسو الله كاف فيدرال زتوهاب قوانا يسلطان دبداب يلنجن دما كاب سلطانين مورات فقادنيا يكون كن قبل ود ورده أبريوت ميديا أبز جبرك على محتت جليس الله أبز قدي حسابهم زهابهم مهورات كم زجلس أو جنرال ود ورده سلطانه مجابيت سالسا كم زتود عند حريقه حجاو سلطان كم زيبولن زجلس انتخون جنرال ود ورد أبت زهابك على محتاج كلته تقارن تنقرات كم زهاب بمقلاص كفيدرال زتوهابو دبدابة كم زي اللقليج الله حوحات ونخورد وسين الله سلازي دما ود ورد كاب حوحات يخون كاب بلسقنا سلطانو منو حون زقلص دبدابة انت زي هاللي وابقامي ملكعيو خاط سلدلي كبلي حتى سلازي دما جنرال ود ورد أبز حج اوان حقاو سلطان كم زي بلن عقرقران فخران حديقو مسحوحات حبير رزي سرحل من قدنا خمرت ان ود ورد مخرم لقي سمالو إذا كم زي لن هالو زقان يخون حقاو سلطان أبزي بلو سابات بدبدابة يأجدن شي من نزال ود ورد تعقس تحوحات الناتو ود كم زقانا ناي اسر دبدابة خوص قلو يحسب كم زلون زي تارخب حبريتا يرد أتي استرخب حبريتا كم زقلص أتي أب تقراي زلو خوناتات نمرققعتا وحيل إيمبر ود ورد مسبل سقنا زقبرو مناي سلك زتا قدحات كم زلون اتم قدحات دما ود ورد بهراو كحدات كم زفصما كم زرقاقص انتا قليصو الله سلازي دما جنرال ود ورد سلاموا منقد انت زي مهريصو حوحات زيرو تلرانس زبل وسانة تقوراو كتقبر كم تقدد اندحر حج زخون يخون ساب عب زداليو ناي سلطان درجاي حالو ناي بلسقنا تلأخو خينو عب تقراي مقصال كم زي خيل زي توسانا كم زخوناني يزقلق زلم
እዚ ከም ዘይለን ሃለዋ ኣብዚ ሕጂ እዋን ኣብ መቐለ ዋና ተላእኽቲ ብልጽግና ዝኾነ ሓለፍቲ ኣብ ትሕቲ ቁፅጽር ይውዕሉ ከም ዘለዉ ተሓቢሮም ካብቶም ናይ እስር ትእዛዝ ዝወጸሎም ሓለፍቲ ድማ ናይ ፖሊስ መቐለ ሓላፊ ከም ዝርከቦም ዝተረኸበ ምሽጥራዊ ሓበሬታ የረድእ። እዚ ዝተረድኡ ተላእኽቲ ብልጽግና ናብ ብልጽግና እናሃደሞ ከም ዝርከቡ ተገሊጾም ኣብዚ ሕጋዊ ዝውውር ሰባት ዝተዋፈሩ ከም ዝኾኑ ዝነገረሎም ዘሎ ኣብ ዙርያ ተወልደ ዕምበባ ዘለዉ ሓለፍቲ እውን ኣብ ከቢድ ጭንቀት ከም ዘለውን ኣካለቲ ኣብ ትግራይ ዝካየድ ዘሎ ምፅራይ ገበነኛታትን ተላእኽቲ ብልጽግናን ምዃኖም ከም ዘይቐረን ፍልፍላት ይሕብር። እዚ ከም ዘለን ሃለወ ሕሙራ ነፃ ንምውፃእ ምድላዋት ከም ዝተወድአ ሕጂ ዝተረኸበ ሓበሬታ የረድእ። ካብ ግንባራት ዝተረኸበ ሓበሬታ ከም ዝገለጾ ምዕራብ ትግራይ ከቢበንኣ ዘለዋ ኣርምታት ትግራይ ሕሙራ ንምቁፅጻር ትእዛዝ ንኸጽበያ ከም ዝተኣዘዛ ተፈሊጡ ኣሎ። ኣርሚ 70 ኣርሚ 31 ኣርሚ 32 ኣርሚ 35 ዛጊድ ኣብ ምዕራብ ትግራይ ኣትየን ዝርከባን ትእዛዝ ይጽበያ ዘለዋን ከም ዝኾና ዝተረኸበ ሓበሬታ ይረድእ። እዚ ከም ዘይለን ሃለወ ሕጂ ዝወፅእ ሓበሬታ ከም ዝገለጸ ሰራዊት ትግራይ ናይ ቦታ መምዕራያት ይገብር ከም ዘሎ ተሓቢሮም ኣመራርሓ ሰራዊት ትግራይ ዕፁብ ኣኼባ ምግባሮም ስዒቡ ዝተፈላለዩ ውሳነታት ከም ዘመሓላለፉ ምጽብጻብና ዝዝከር እንትኸውን ካብቶም ውሳነታት ሓደ ድማ ኣርምታትን ኮራትን ጸላኢ ብዘይገመቶ መልክዖም ምዕርራያትን ናይ ቦታ ለውጥታትን ክገብራ ከም ዝኾና ፍልፍላት ይሕብሩ። እቲ ሕጂ ዝግበር ዘሎ ሓድሽ ምንቅስቓሳት ሰራዊት ትግራይ ነቲ ውሳነ ስዒቡ ዝተወሰደ ስጉምቲ ከም ዝኾነ ዝገለጹ ፍልፍላትና ውሽጢ ሰራዊት ትግራይ ሰፊሕ ናይ ምንቅስቓስን ምቕያር ቦታን ለውጥታት ይግበር ከም ዘሎ ተገሊጾም ካብ መያዝያ 14 2018 ዓ.ም ጀሚሩ ኣብ ዝተፈላለዩ ክፋለተ ሰራዊት ኮራትን ኣርምታትን ናይ ቦታ ለውጥታት ክካየድ ከም ዝጸንሐ ዝገለጹ ፍልፍላትና ብዕለት 21 ወርሒ 2018 ዓ.ም እውን ፍሉይ ምንቅስቓስ ከም ዝተገበረ ተፈሊጡ ኣሎ። ብመሰረት ዝበፅሕና ሓበሬታ ድሕሪ ውዕሊ ሰላም ፕሪቶርያ ንልዕሊ 3 ዓመታት ኣብ ዓዲ ጉድም ዓሪዳ ዝጸንሐት ኣርሚ 44 ኮር 441 ካብቲ ዝነበረት ተኸባቢ ተላዒላ ኣላ። እዛ ኣርሚ እዚኣ ድሕሪ ኩናት ኣብ ወጅራት 20 ዓዲ ማእኸላ ባሕሪ ጸባን ካብ ገነት ክሳብ ሰንዓልተ ተዋፊራ ከም ዝጸንሐ ተፈሊጡ ኣሎ። ይኹን እምበር ሚያዝያ 21 ካብ ካልኦት ናይ ኣርሚ ኮራት ብዝተፈለየ መልክዑ ሙሉእ ጉዕዞ ብምጥቕላል ናብ ኣላማጣ ከም ዝኣተወት ዝተረኸበ ሓበሬታ የረድእ። እታ ኮር ናብ ኣላማጣ ከተምርሕ ዝኸኣለት ምናልባት እውን ኣብ መስመር ቆቦም ኣብ ዝካየድ ዘሎ ውግእ ክሳተፍ ተደልዩ ክኸውን ከም ዝኽእል ተንተንትና ገለጽ ይረከቡ። ኣብ ከባቢ ኣላማጣ ኣርሚ 24 ዘላ እንትትኸውን ኣብ ልዕሊ ሰራዊት ብልጽግና ብዝወሰደቶ ናይ ቆረፃ ስርሒት ዳግማ 7 ሕጉም ዝተባሃለ ዓወት ከም ዘመዝገበት ክጽብጸብ ምጽንሑ ዝፍለጥ እዩ። እምበኣርከስ ክቡራት ተኸታተልትና ዜናታት እዚ ዕለት እዚኦም ይመስሉ ነይሮም። ኣብ ጉዳይ ትግራይ ኤርትራን ኢትዮጵያን ከምኡውን ህልወይ ምዕባለታት ቀርኒ ኣፍሪካ ብዝምልከት ትኩስ ምዕባለታት ንኸበጽሐኩም ሓድሽ ዝኾንኩም ሳብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑ፣ ሼር ላይክ ብምግባር እውን ከተተባብዕና ብኸብረ ንዕድም። ሓድሽ ዜና እንተለቀቕ ኖቲፊኬሽን ንኸበጽሐኩም እውን እታ ናይ ደወል ምልክት ክሊክ ምግባር ኣይትረስዑ። ሰላም